بكم حبيبتي دائما مطبخ ريم. كما كنتوا تعرفوا اليوم رانا في وقت، رانا في موسم تاع الذرة اي الجبار، كل واحد كل منطقة كيفاش تسميه. هنا عندي الجبار تاعي اليوم حنطيبو حنطبخو نشويه، حنوري لكم الطريقة. نحكم الجبار تاعي نقشرو بهذه الطريقة، نحيلو كامل هاد الاوراق حتى نتحصلوا على حبه كيما هذه. voilà حبوباتي، بعد ما نقيتها هاي ليك نحطها هنا في الماء حتى تتغطى مليح، ونزيد لها ملعقة كبيرة تاع الملح هكذا. خليها حوالي واحد ساعة او ساعتين bien حتى تشمخ لي مليح، ومن بعد نولو نكملو الطبخ مع بعض، نشوها على نار. من بعد نعاود نرجعو نشوفوا الكيفية كيفاه. حبوباتي بعد ما نحيتهم الماء والملح، دوك هنا نبدا نشويهم هكذايا ونبدا نقلبهم حتى يتجمروا لي bien هكذا. حبوباتي نبدا نقلب فيه حتى يتشوالي. bien sûr لو كان واحد يشوي على الجمر عنده بنه واحدة اخرى، كيما تحبوا تشووه هكذا فوق الفرنو ماشي مشكل. voilà حبوباتي بعد ما شويتهم دائما نحطهم هنا في الماء والملح هكذا، نغطسهم مليح مليح، ودوك نوريكم في الصحن التقديم. voilà حبوباتي الجبار تاعي راه واجد، واش نقول لكم واحد البنه. déjà ثلاثة كلاوهم، هذه deuxième، ثلاثة الثانيين واحد اخرين. جربوا هذه الطريقة اللي عملتها بزاف سهلة وبزاف بنينه، parce que الحبة تاعها راح طيب لكم. تبعوا فقط الخطوات تاعي. مع السلامة، نقول لكم شهيتكم في الجنة، مع السلامة.